السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير واحسن الاحوال يا ربي. وكنشكر المتتبعين ديالي. مرحبا والف مرحبا. عندنا اليوم وصفه ديال البرد ديال الكبار. عارفين دابا هاد المنزله دابا ديال البرد، راه كلشي بنادم مخنوق وكلشي بنادم راه مريض. الله يحفظنا ويحفظكم. ما راح ناكل شيء دار كامله كتكحب. الحمد لله، الله ينجينا وينجيكم. عندي البنات سكينجبير. سكينجبير هاد الطري، هاد الخضر اللي كنحكوه. ماشي سكينجبير الكارم. سكينجبير هذا راه كيتباع عند العطار وعند كلشي. بزاف ديال الناس اللي كيبيعوا هاد سكينجبير الطري. وعندي هنايا الحليب كيبقى البنات على حسب الكميه اللي بغيتو. عندي انا غير هاد الحليب هذا، ولا الاخر، ولا اي حليب عندكم. اي حليب عندكم ما ديروه، ماشي مشكل. طريقه ان شاء الله. غناخذ انا غير طريف صغير، مديرش بزاف. غير طريف هذاك كافي. السلام عليكم المتتبعين ديالنا الاوفياء والعزاز، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هذا البرد؟ راه البرد ضارب كل واحد. ماما مخنوقه ما قاداش دوي، انا نيوف، كلشي عندنا في الدار مريض. الله يشافينا ويشافيكم من هذا المرض. حيت البرد كيشد بزاف الريه، ماما كيشد فيها بزاف، كيشد في الريا. ما كيفرقاش. انا راه قادي عليا البرد، ديما ضاربني. وضربيه قبل ما يضربك. واخا تلبس ليه، ما عرفتش مالو، هو ديما حقر عليا. المهم البنات، هاد ريحه سكنجبير غزال. غزال. حتى تغسلوها البنات، عاد نقيوها. انا راه عندي مغسول. هانتوما راه غير طريف قد هذا. بارك، راه خير وبركه. اجي في طريف. واحد الريحه غزاله. حتى حيدوها. البنات اللي باغا الاشراقه في الوجه والانعاش كتشدوه هو كديرو غير في الماء. غادي نشدوه، غادي نحكوه. تحكوه البنات بشي حكاكه تكون رقيقه. بحال هاد الحكاكه اللي آه. كيف قلت لكم البنات، اللي بغات اشراقه وتبقى في الجسم ديالها ريحه زوينه، تشد بحال هكايا، تحكو في وقت الصيف، ديرو في الماء بارد وتولي تشربو. توليو الجسم ملي كيولي يتنفس كيولي يطلق واحد الريحه زوينه. يبي يطلق ريحه سكينجبير. عرفتي ريحه غزاله دابا طالع. آه. وبالنسبه في وقت البرد توليو ديروه مع دافي وتشربوه غزال غزال. كنقول لكم هادشي عجيب. انتما البنات بعد ما حكينا، حتى هادو اللي حكيت حتى هما غنديرهم معاه. كيف قلت لكم البنات، غير جربوا هاد الطريقه اللي قلت لكم. دابا العرق ديالها كي كتكون يخرج لها العرق ديالها فيه ريحه كريهه، تولي تشربوا مع المده كتولي كتشمي واحد الريحه زوينه. هانتوما عندي هنايا شي 2 كيسان ديال الحليب غير. اي حليب عادي. عندكم، أي اللي ما حليب. عندهاش كاع ديرها ديال النيدو. اللي موجود. تشد الماء شويه تدفيه وتدور بنيدو تحطوه، ها باش كدير مع سكنجبير. هانتوما البنات دابا غادي نديه فوق النار يغلى كما كيغلى الحليب. كيف ما كيغلى الحليب راه كيغلى حتى كيطلق فيه هو. هذاك الطراوه ديالو. المهم انا غادي نديه ورجع معكم. يلا، ومنها نوريكم كيفاش كيغلى شويه. نشوف البنات بعد ما كيغلى كتشوفوا داك الكشكوشه اللي شويه حتى يغلى بحال هو كيغلى. وداك سكينجبير كيطلق لينا داك الفوائد ديال السكينجبير. هانتوما شفتوه. هانتوما البنات ما تخليوش حتى يفيض، غير يبان لكم هكا جاي فايض صافي. هانتوما دابا غنطفي عليه. هانتوما البنات اش واحد الريحه البنات طالعه غزال. غنغطيه باش هذوك سميتو الفوائد ديال السكينجبير ما تمشيش لينا مع معاه. كتبقى فيها في الحليب. هانتوما البنات دابا هادي غادي نخليوها الوصفه ديالنا، نخليوها ترتاح
وغادي نرجعوا للوصفه الاخرى والفوائد حتى هي. ديالها. يطلق لينا داك السكينجبير، يطلق لينا مزيان. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش هاد السكنجبير ما يقدروش يديروا داك السكنجبير ديال هذا اللي ديال كان العطريه. لا يديروا سكينجبير ما يقويوش به. ديروا سكينجبير. حنا بسطنا معاكم. ديروا هذاك. دابا شتي دابا جبدتي وفكرتيني في هذه. انا كنت كندير هذاك. كنت هذاك كندير الراس ديال المعلقه ديال داك السكينجبير اللي كنطيبوا به. هذا انا نوريه لك. نتوما البنات اللي ما عندهاش هذاك السكينجبير وداربها البرد. تشتي ضربك البرد. انا راه عرفت كنهضر غير بزز. دير غير قد هكا الراس ديال المعلقه، ديرو في شي كويس ديال الحليب، ولا ما عندهاش الحليب كاع ديرو غير في كويس ديال اتاي او كويس القهوه او كويس ديال كما قالت لكم زنوبه، كويس ديال المدافي. راه اي حاجه البنات تطلق، راه اي حاجه. هاد الشوب هاد بالخصوص هاد المنزله الا شدات فيك كتخلي لك الامراض. هاد الشوب ديالنا راه كلشي البنات كيلاقوا، راه كلشي هاد الشوب ديالنا راه زوينين لهاد النزلات ديال البرد. دابا غير هذا سكينجبير كارم وهذا الاخر طري. هذا كيطحنوا. دابا ندوزو البنات للوصفه الثانيه. انتم البنات معروف كلشي كيعرفوا السانوج. هو كاين اللي كيقول لي السانوج، كاين اللي كيقول لي الحبه السوداء. هو شفتوه تاع هاد السانوج البنات ولا الحبه السوداء زوينه البنات للكحبه، زوين للكحبه ولا الرواح وكل شيء زوين مخيره البنات. هادشي اللي كنقول لكم البنات راه كلشي على التجربه ديالي، كلشي هادشي كنت كنديرو، كلشي كنديروه وكنشربوه. هاد الاعشاب بحال هكا في وقت البرد. وهذا كنديروه في الحسوه، نديروه في الحليب، نديروه في اي حاجه. يلا البنات نبداو على بركه الله. غادي ناخذ منه غير شويه على حسب اللي بغينا. هانتوما ها هو شويه. غادي ندوزوه هاكا نقيوه. نوري البنات اللي ما كيعرفوش لا نقيوه ونمسحوه مزيان بحال هكا، لا فيه شي حجره ولا فيه شي حاجه نقيوه مزيان. راه كانت البنات غادي تنقيو بوحدها. قلت لها وري البنات كاين اللي ما يعرفوش، كاين اللي يديروه بلا ما ينقيو. لا ضروري نصيفطوا الحجر الكلاوي. هانتوما البنات هو منقي مقاد، واخا كيبان لكم فيه شي حبات بيضين، هذوك راه غير حبات ديال الشانوج بيضين. غطحنيه ما تخليش. لا غادي نطحنو باش ناخذوا الفوائد ديالو مزيان. هانتوما البنات نتوما شفتوا ملي كيطحن نديروا لكم شي حاجه باش يبان. نتوما شفتوا نتوما غير 2 معالق كافيين. هذا نخليوه حتى النوبه اخرى. هذا دابا حتى هو غادي نديه حتى هو فوق النار ونخليه حتى هو حتى يجي الغليان. هانتوما البنات ها هو بعد ملي غلا لينا ديالنا الشانوش. هانتوما ها حتى هو غادي نغطيوه نفس الحليب الاخر اللي درنا، حتى هو غادي نغطيوه ونخليوه شويه حتى هو يرتاح ويطلقوا لنا هذوك الفوائد ديال السانوج.
شتي هاد الحليب ديال سكينجبر طالع منه واحد الرويحه يا طالع سلام. زوين. حتى ثاني حتى هو. انا جاني ماما احسن بلا ما تصفيه ولا تصفيه ضروري تصفيه، اللي بغى يصفي يصفي واللي ما بغاش يصفي ما يصفيش. كاينين الدراري يعيفوا ندوها دي حيده. نتوما البنات نديرو فيه واحد المعلقه ديال العسل. كتبقى غير اختياري ياك. العسل غير اختياري، حيت العسل تا هو راه زوين تا هو للبرد. مفيد بزاف. العسل تا هو راه نديرو غير معلقه ديال العسل في كويس ديال الماء سخون، راه مفيد للصحه ديالنا. الجسم كامل فيه فوائد. هانتوما البنات المهم الدواء ديالنا. شوية مع البنات. بسم الله. يا سلام كتبنوا واحد هكا نقول لك طيبه زوينه، طيبه زوينه وبحال الفليو كتشربي في واحد المذاق زوين. نتوما هذا تا هو غادي نصفيه. هانتوما راه ما غسلت لا صفايه لا والو، حيت فيها غير الحليب. هانتوما بسم الله. انا جنيت كتحبني الساندويتش ما غاديش غير شويه، غير اللي كاين شي حبات كبار. تا هو تحلي شويه. حتى هو بشويه ديال العسل اللي حاجه معاه العسل زوين. اما الناس اللي فيهم السكر راه ما يديروش الحلاوه، ما يديروش العسل. غير طبيعي خيار زوين. هانتوما راه باقي سخون، باقي ما خليتوش. هذه هي الوصفه ديالنا البنات ديال اليوم. بسم الله. باقي سخون شويه، باقي سخون تا هو زوين غزال. كتحسي بهابط منك داكشي سخون. هذه هي الوصفه ديالنا يا البنات. نتمنى الله تعجبكم. كندير هاد الكيسان هكا. نتمنى الله تعجبكم. ما تنساوش لينا لي جيم فضلا ليس امرا. وخليناكم في امان الله يرعاكم ويحميكم من كل شر واذى لينا وليكم. الله يصبحنا ويصبحكم في امان الله سبحانه وتعالى. وتهلاو في راسكم وبصحتكم.